السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم هذا الفيديو هادي بغيت نقول لكم البنات باش تحضيو راسكم، لان هادي 3 jours كيجيوني des messages، كل نهار بنت مسكينه تيوقع لها مشكل بسبابي. oui، لان كاين واحد خينا ولا خيتي اللي داخلين بواحد faux compte سميتو دالي مازياني. d'ailleurs انا jamais ما غادي ندير دالي مازياني. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني les comptes اللي عندي، انا عندي دالي اورينتال هي la page ديالي، عندي une autre page اللي سميتها دالي اورينتال شوب اللي كنبيع فيها السلعة ديال المايك اب وكلشي، وعندي ال compte اللي كندير فيه les lives وكلشي سميتو ام وائل. يعني من غير هادو راني ما عنديش compte اخر وما كنهضرش يعني ما يمكنليش انا نجي عندك ونقول لك voilà ها شنو ها شنو ها شنو. يعني هذا ال compte هذا دخل ماشي عند بنت وحده، دخل عند بزاف ديال البنات وكيلف كل مرة histoire. مرة تيقول لها انا دليله مطلقه عندي 28 عام، مرة تيقول لها انا راني ما عنديش ولد، عندي هذاك راه ماشي ولد خويا وراني غير مربيه مقابله اهلو. المهم وانا راني في فرنسا كندير عندي صالون كنصيفط les contrats. عاوتاني شوية تيقول لها يقولي لي صيفط لي les produits اللي باغا. البنات اللي كيديروا commentaire باش كيسولوني على les prix بالنسبة les produits اللي في la page ديال اورينتال شوب، كيدخل عندهم وتيقول لها voilà شتك كنتي بغيتي هذاك ال produit، يلا صيفط لي نمرتك انا غادي نعاود نصيفطو لك، شنو بغيتي اينا لون، صيفط لي تصويرتك، صيفط لي هادي. البنات عافاكم، هنايا من هذا الفيديو غادي نقول لكم ما تبقاوش تحطوا لي les commentaires ديالكم في les photos اللي كندير. بغيتي سلعه، بغيتي شي حاجه، دخلي عندي directement ال compte وانا غادي نجاوبك، حيت داك ال compte انا اللي كنقابلو. دخلي عندي قولي لي voilà راني بغيت هاد السلعه، بغيت هادي، بغيت هادي، وغادي نهضر معاك. mais ça sert à rien ديري لي commentaire، ما كاينلاش. عاوتاني البنات بغيت نقول لكم باللي كاين اللي البنات، واحد البنت اللي بقات فيا مسكينه اللي قالت له عندي les vergetures، بغيت pommade ديال les vergetures. قال لها صيفط لي تصاورك ديال les vergetures، بغيت نشوفهم، صيفط لي تصاور ديال la taille ديالك، صيفط لي تصاور، صيفط لي تصاور. هي بنيتها صحاب لها كتهضر معايا، ناضت مسكينه كتصيفط له تصاورها، لا غدا لي صبحتي يهددها بهم. بنت اخرى ناضت عطاتو نمرتو، جالس كيعيط لها الليل كامل وهي حدا راجلها حتى ل5 الصباح. شوية عيط لها ب inconnu، شوية كيعيط لها بواحد ال numéro ما عرفتش مناش ديال داك ال numéro. d'ailleurs غادي نحط لكم في التصويره باش تشوفوها البنات، وغادي نحط لكم حتى les conversations اللي تيدير معاهم. vraiment تيهضر معاهم في الاول بطريقة على اساس بانني انا، وفي التالي une fois كياخذ les photos صافي. وفاش كتقول له هو كيبقى يصيفط لهم les photos ديالي انا القدامين اللي حاطه soit في la page ولا حاطاهم في انستغرام هاد les photos. donc البنات انا درت لكم هاد الفيديو هادي باش نقول لكم البنات حضيو راسكم، حضيو راسكم. و d'ailleurs البارح البنت اللي عطات، ما تعطيوش نوامركم اللي جات عطاوه نوامركم اللي ما كتعرفوش، وما تجاوبوش على نوامر اللي ما كتعرفوهاش. par exemple بحال هاد خينا هذا، البارح يلاه شفت واحد الفيديو ديال واحد الولد كيقول ورا نوامر. دابا نحط لكم la vidéo في ma page باش تشوفوها وتشوفوا النوامر اللي كيعيطوا. تعيطوا ديما حتى الفجر بالليل، البنات فاش كيكون ناعس. une fois انت كتجاوبي نمره مهم 01 08 0 هكا plus 20 plus هادي plus هادي، une fois انت كتجاوبي automatiquement les photos ديالك كاع داكشي les données اللي عندك في التليفون ديالك تيمشي لعندهم، ولا غدا ليه تيبقاو يهددوك ب les photos ديالك. البنات حضيو راسكم. وبحال دابا هاد خينا هذا جالس كيقول لهم صيفطوا لي تصاوركم، صيفط لي تصاور هادي، صيفط لي تصاور. ما تصيفطيش تصاورك، حتى صاحبتك ما تصيفطيلهاش تصاورها. تقول لك صيفطي لي هادي، ما تصيفطيش. علاش توريها؟ توحشتي راسك، بغيتي تشوفي la taille ديالك، سدي المراية وشوفي راسك حتى تشبعي وسدي داك الماريو. ما تبقاوش تصوروا راسكم البنات عريانات، ها عافاكم البنات، لان من بعد تيوقع بزاف د المشاكل ولا كيتسرق لك التليفون وكتبقاو تقولوا راه تبقاو تغنيو ديك الاغنية ديال سميتها يا ريت الذي جرى ما جرى، وتبقاي جالسة كتبكي. بحال دابا هاد البنت هادي كتقول لي الله ياخذ الحق في اللي كان، الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق. ما تصيفطوش تصاورك. انا ما كنقول لكم صيفطوا لي تصاوركم، انا قلت لكم هاد les comptes اللي عندي، وانا ما كندخلش عندكم ونبقى نقول لكم ها شنو شنو، لان ما عندي حتى شي هدف. ما فهمتش انا هاد الدراري هادو اللي كيدخلوا تيبقاو داخلين الجروبات ودايرين des faux comptes ويبداو يهضروا مع البنات على اساس انه بنت. بحال شي بنات عاوتاني عندي في la page تيبقاو يسولوني غير على المناطق الحساسه، قولي لي قولي لي قولي لي. انت ما عندك حتى شي مشكل، عندك داك المشكل غير تما، ما زعما كيكونوا مبينينها que كيهضروا غير على داكشي. ولا البنات الولاد اللي كيدخلوا ب des faux comptes وكتقول لك انا راني كنبغي البنات وانا اللي كنبغي البنات وهذه. يعني علاش نقول لكم نصور لكم les messages اللي كيوصلوني اللي كتقول لك بنت كتبغي بنت وباغا دير علاقة جنسية مع بنت وتبقى تعاود لي على les histoires ديالها. ما فهمتش انا شنو مالهم. ما فهمتش، والله ما فهمت. يعني وهاد النقطة هذه زاد خلاتني باش ندير لكم هاد الفيديو هذا، باش نقول لكم البنات عافاكم حضيو راسكم، وتا النوامر اللي ما كتعرفوهمش، شتيها نمره غريبة ما تجاوبيش عليها، لان كاين شي وحدين كما قلت لكم une fois كتجاوبي على ديك النمرة ما كتعرفيهاش، automatiquement تيتهزوا لك les données ديالك و les photos ديالك اللي عندك. donc كنتمنى ال message يكون وصل، وسمحوا لي البنات اللي وقع لهم المشكل. يعني انا ما درت حتى شي حاجه، يعني ماشي انا راني قلت لكم les comptes اللي عندي، وما غاديش نقول لك انا صيفط لك التصاور ديال le corps ديالك، يعني ما عندي ما نستافد كما قلت لكم. و d'ailleurs سمحوا لي بزاف بزاف بزاف، وكنقول لكم à la prochaine vidéo، وما تنساوش بارطاجيو la vidéo باش هكا توصل لكل واحد. وعندكم ما تجاوبوش على اي نمره كتصوني عليكم، واخا في الليل ما تجاوبوش عليها، حيت هما تيبغيو زعما يقلبوا الناس، كيقولوا راك في الليل راكي مدوخه، ما تجاوبوش عليها. وانا غادي نحط لكم التصاور ديال هذاك ال numéro ديال هاد خينا هذا اللي كيعيط البنات، ونحط لكم حتى les conversations وال compte ديالو باش تشوفوه هكا، باش تحضيو راسكم من بعد، باش ما تقولوش راني ما قلت لكمش. اللهم اني قد بلغت، وما نعاودش نشوف شي وحده جاية كتقول لي راه المشكل وقع لنا والمشكل وقع لنا. يلا، كنقول لكم بسلام ديال plein de bisous و la prochaine vidéo ان شاء الله.